مثلا كل ما يكون ذاك غادي تولي الاول زول في الاول صف سول سلام البيضاء مقارنة في الاول رمضان السعديه مربوحه في الاول اكو افريقيا ذي تشوفوا من كاين في ناس حاليا ولا لازم وين يوزم من الصحة رمضاني فين نوزم انا بونكور اكو رمضان السعديه ان شاء الله رمضان ده مربوح ان شاء الله نكون في تغال فلان فلهنا في الخير الامان ياكل اليسر اكن تقام المعارض زيت ان شاء الله هذا قولنا الرحمة، هذا قول المغفرة، هذا قول بمسمح يعني بقالنا هذا قول دا وين يسعى في عقل وين يسعى ولا عند وين يسعى في عقل وين يسعى ولا عند وين يسعى في اللي يعيش في برا هذه مشتي وين اذا دا محبوس هكا يعني لي ستاسيون هاكي محتاج داك واش محتاج داك يعني لي فالور كشبان تيجي هي نقول نقول نبدا نربح اكو انا ديما بعد عرسنا راسي نغال الشيطوح راساكي ساكي ذات ذي تموت للجزائر ذات أغناون لافوكا ومثل في لا جورني ناسيونال دو لافوكا دونك اليوم الوطني للمحامي نغال غورس امشي تعيشين يمثل اللي تموت للجزائر امشي تسوفريا يعني اللي تيدت اما شوف يعني اللي كافير في تاع الدين امشي توعرف لسن تسويع الطاس أدنوغال هي سيزار تنبو مزان ديك مورسن الجزائر نمشي تسيلين نمشي تسيلين مزانين نمشي تسيلين وكذلك قدشن دكوانا راسا في مورسن الجزائر ناغ دكوانا راكي تنبو مزان أدنا هضر أنا في مش تبوني ظلي خديجة بن قنا سينا ياكني سيدنا إذا يصدع الله يا رب يا رب سيدي يظلي خميس انترفيو هضرنا في زرفان يعني من تموت الجزائر نعرف واحد المسألة بلاد عظيم هي ذاكي ديال البلاطو مس نادر بيتاطاس ذا سلماز ذا معنى في السرفيس نادر زلفلاك صحة رمضان. أزل فلاون أزل فلاك أزل فلاون أزل فلاك هذا في حسين أقوى رمضان يا والد إن شاء الله أدغال رحمة ولاون دي دي كتمك دي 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 كدوفو مصبطلي إلا ما بالك دحني ولاون سن أدغال مزيان بعد ذن مثلية فوسوليسن. يعطيك الصحة العيد جابر زعما نسلك عسلامة صحة رمضان. سميت الزفلك الغسيل صحة رمضان كنا الزل سيمي الجوني زيت استخدام المغاربية أكون سوالين المغاربية لو أنا جينا سميت المقرط. يعطيك الصحة هذه راه تموت من الجزائر مجيد حشور زعما استنى فوكا وزعما ميدان مازال مجيد مازال إذا قال نبدو مجيد قلعنين ولا لي جون باسكو نبدو في مستنن بولا شغيليف هذا أول في رمضان أول رمضان نمشي غادي حقا نمشي غادي يوفا دايوغ ميم لو تيتر نمشي في رمضان تقدم كل في الكاس. الزويرة هذا عشاق واش تنعب عبد العالي رزاقي يعني يدفعون إذا بغا يجيني غنصبط لي في الجزائر في الجزائر خاصة كمية سحب خاص يعني حاصل فلاسيتو مية أرمي بالداني جورينيس شنو ولا سورتو باش يكون هناك يحط سيتو الناس ان شاء الله تمشات غير انا راه مازال غير العصب انه هو ذاك مصني الناس رحنا الحبس ارمي في النظام جيماجين بالك كوميم يروح سيتو حاكم قان الصراحة خاصو استقلال ودكوينار ودكوار الحركة كي اكوين يبغى مي كي يبغى يلي لنويد يكشم غير الحبس بس ني غاك اجزائريا ينحبس مرة يكسوش ولا يمسن سمينا رمضان ولا مربوح الجزائريين مرة يمسن من كل دلان يتوشوا الكلوك ويكون وين مرة فنف. يعطيك الصحة نادر رمضان كل سكوت نمشي كذا سقسي كذا نمشي غادي رمضان اللي عندنا نمشي غادي يوفا التفاصيل كذا ندير الحبوس نوالا غاس مسا أمل نايلي بوين افونتير كان يعني. كتزويرة يدي زويرة دار العيد هذا عزيز هو شفت الناس عبد العالي الزاكي صنع المرضي بارسا يون تما اما سيري نسمع سي سمع دي زانتيرفونسيون تخدم هذيك على المغاربية وريثني ورا يقوم يعيش برجاز يموت برجاز رمضان أسبوع لينا ولي وصلنا في مسي لدغا يوم ثقتني غص بحال في الشيوين وقنا يونس بونادي يونس مزين مرفور العصي وقرن اي عاجي ضغط سيدي ربي كنيس 15 سنة. 15 سنة الاحياء الله وسنين العواشر وسنين الوالدين دغاي الناس في يغاضن سوطس ديماس سموز سموز المغربية خاطر سليغاس ولا في مس حزن سليغاس تشوفنا 15 مليون الرمس 15 سنة الناس اللي غادي مصدر سرو يونس ديوغ على مسا تسحب تنزلو ديوغ يرمس العجلة ديوغ يرمس العجلة خاطر يونس يغوي الحمية. En plus يعني نغلا ولا لكن يساعدني المرض نغلا donc يعني ولا les jeunes يعني ولا باش تسمع العمر ديالي ولا لا من لا مش ما نصبح كي اثير في الضبعه كسنا يونس يوني المزي يرسم سميترا يستغني يحمل الفيزا يحمل الدنيا يا تبع l'affaire شو لا سكس اكثر c'est que d'après l'avocat يونس ال procureur يسعد صنف الحوايج كنزورو سكين سكين جراو دينا normal يتوحسب بلي في l'organisation وفي سنة باغي ناس ندوز دوز ناس كنت l'affaire la justice الجيز d'après يسلع سكينة كي سكينة كي ما كنت دينا considération de respect تاع باغي en tant que 15 تعرضت بعض 15 سنة شكرا قد من شبكة كيف موت القبائل ما إلى كذا وجد الباطل وجد الباطل وجد الباطل مقرد سيدنا كني إفوشت لقد إلى عاشق يوقع قرا اسمها أكد ماشي كان يكون محبس ماشي غاس ماشي مي لا تجي 15 سنة والباطل الباطل أبرك الباطل أعتقد في مثلا justement عندما نقارن ذا وكور الرحمة ذا كور الذي ذا كور أتصيرون الساقي malheureusement في الماكينة اللي أنا أكيد 5 سنين ومن بعد عاودنا une autre affaire ما ناس عامين حتى تندي 7 سنين بالك ولا ما الناس l'enseignant تاعي كل جمعة بودكاست la carte يعني la poste c'est la même. من ولا ولا من ال procureur وقال demandé 5 سنين. ال procureur on est juge d'instruction, les avocats demandent ندخل من une liberté provisoire بصح شرع سيبارا et l'a refusé باش تكمل الحبس ولا pour le moment زعما علاش حيس تكمل قلعت قلعت. المرزا بالعيد ادلوغال justement في هيزا فن بومزان ادلوغال في مسلتاكي يمثل الساقي ذات كاين يدنا الناوي يعني يمثل ديك موسم الجزائر يدنا on a la chance يدنا نادير قصار يعني دي صغار justement ديما السنة ساعة ديني ندير كنا في يعني امشي كيديروا مثلا ساقي في موسم الجزائر. مثلا les avocats يقولن سيدنا ديني راه دي الى قسنا في الجميع تنقرا دايرة. Absolument. خاطر سيدي بدا ال mouvement ديالنا نعطي كرا من الحراك ديال 22 février bon نزيد خرطة كذا مثل لا تصاند ساعة نسندي سمانة في تغيوين اللي غاس مني باش اسمي يغلق داك الكورة اسمي يغلق كلشي يغلق les télévisions اللي كاين داك ملي ذاك تعرض ذاك les opposants قال لي قال لي الحراك غلقت journal لغة هذه لا تخدم انا اللي قيم ديك قيم يمثل alors les avocats كتهضر في مالي في الدنديفي اصلي la justice البورا فردين نحن تشرع به في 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 ثمانية les avocats مرة راح تجمي سنفرات ماشي غير سيدي راح تجمي سيدي غادي يقد السنة خاطر تصنيف اللي كونت الولاية لا يعني خدم نباطل en plus de ça تديبلاسي خاطر زعما l'affaire خدمتني في ميمون زعما اسمه مسلم. الحركة يمكن دات déplacer les avocats déplacer ما ولا المرحلة القسميه اللي تروحون غرس. Exactement، تروحون للحبس القليعه، تروحون نغد مثني مازال تقولنا راسا malgré نزرد ما من ذلك les avocats posé في plainte سمو بالنسبة اي نوع في donc هي ما الا نرى من تبقى اثناء اي les avocats سنيني حدود اسيدي كاسن تجميل تقيس إرجاز سلاوين دايوغ في l'avocat دي توفير وسعد قوارة vraiment خدم ينو خدم شفيليس كريستيانو بلا ما ديسنا تجميل تبقى تكوين. يعطيك الصحة قدام مشتغلي فوفنا ربي، يعني انا كبني غير يسعى مازال مليح، يعني يجرز مليح، mais وفنا ربي لو كان دميني لن مثلا من الجزائر tous les avocats، لو كان 50% داك يدير بنا الحراك، يدير بنا ال changement، لو كان بالك في بعض الحاجه، خاطر quand même c'est des hommes de barreau. كثير، لكن في زوارني تصيق. تصيق، يعني même ما كنت زوارني فيروس par rapport وين لاني. زعما سعد فرحاني مجيد معنا سيدي بوزيد مجيد normalement هذا استلم ياك دابا على سي مجيد زول فلاك عسلامة. تجميل في المسائل dedans يعني. مجيد حشور. توصل في الليل الحرمة خاطر ان شاء الله تكون ربي كل خير مع الخير ان شاء الله. ان شاء الله يعطيك الصحة مجيد. Justement نبغى رمضان نبغى على سيما الناس كي ذاس غناو نوان ذي من الجزائر ودير الناس هذه معنا نبغى ندير شي طوحه كيف تعيش وما السنة كي تموت من الجزائر. ايه سيرا جا خمط ولا كل شيء غلق. كني ماشي كني تلفزة غير نسالم نصيوض يثبط غلقنا كلش سيرا يغال وني بيفانا الحرك زعزاو وين يسوى المثليين زعزاو وين يتمثل الناس حذر الناس دفعنا أسليلي يغال زعزاو وين يسوى دي سوفا الذي يحبس البطل يغال زعزاو وين يسوى ذاك تقعد في المورث يحمل المورث ما وين يسوى اللي يحمل المورث يغال زعزاو سيرا فقط تسوسمي أنت ولي البطل إلا قصر يقعد زيك قال أنا خصوص مثلا نغلق خماش سيرا يقعد إلا قمنا الماء إلا قد تنغلق سيرا مما الماء تنغلق نزونا bien sûr لا نغلق شحال هي اللي يقول لك هو الماء سيرا الماء لازم سيرا إلا قصر الغرفة قد تنغلق sinon بالحباس، sinon بلي rapport ديالها، sinon تمقلي دوالن سي نوغال زعزع ولا tout le monde نوغال زعزع ولا tout le monde ثمور هكا ركاز يغال ولا شكون إلا ولا شغال بركاز voilà أنا نمشي نتعيش. بس مزيد حصور تصي سقسيني قلنا سالي justement امشي قلا وخدموا مثلا في موسم الجزائر كي قلنا ندير ذاكي اسيد عدام ياك امشي دفلاما شحال هو نساكي دروسي دي قران mais ونستير راه لو قال لك موت يعني قبل ذاك دبويما كاكي لان وي قال لك شنو على حباس لان وي قال ساكي ديما السنة ساكي ساعة les procès داغن لان وي قال توزيرنا طاس même les petites affaires روح تاسن parce que justement زند سيدي بوجدود. إلا قصير bon القراية يكبر يعني نفهم وقت نفهم يكايركي إلا قرا غاسمكيش الفهمة générale الحيرة خاطر إلا كي نفهم أي غلطة مثلا مسبيز يعني مثلا لا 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 ديك وطاس سميت نوغال تكميش أي غير الغاشي نتفهم 20 مليون 25 ثلاث نوغال نزمر لا إلا قنفهم الحراك إلا قنفهم الحراك إلا قنفهم l'histoire الحراك إلا قنفهم مجرويس إلا قنفهم نمشي ديفا نفهم ويرا la crise خاطر ترى ما إلا قاتي نفهم ويرا la crise وكلا نفا أي غريب نفا أنا ويلا ندير حبس سميت هاد الحراك ويلا ندير حبس سمي ما كيقل الحراك نوغالا خصك وزن خصك الشمس سخام القنزرة ودي فهمتي الحبس طاس تمثال إلا قنفهم l'ordre يتاكل الناس حوايج le centre فكانوك l'ordre les bâtons انتي de toute façon جينا عارفه سينا سادسة je n'ai pris par aucune marche d'Alger. De l'ordre national, les avocats, j'en suis fier, je ne prépare aucune marche parce que يغار نزرى ذا شو قلان يبس تاريخي ولا نزرو يبس نزرو نزر ذا شو تكون ديك كان 102 انظر انت تيتا انظر يغار نوغال تكمشت انظر يغار شامل الحبس انظر يغار تبعنا جيجي انا نزر كلا ما دخل لي تريبينول دخل لي كل دويله ثاني اذا اغتوالي التوثيق ورش نغالة ندير زاون هذا التاريخ مزروي يحكوا ياكي. إمي دونيس مجيد حسن دونيس مرة توالي داسو كدارون ديال مولت الجزائر ولا لا غابو غادي يفعلوا ما ياكي في الديبارتمون يعني الامريكان الامور من برا عندها يقص حدا تصعب في مولت الجزائر في زعفان بومران ديال مولت الجزائر. D'ailleurs, la tasse des كان يعني غير يعطل كوتاكي d'habitude souvent le 15 يعني souvent le 15 février ماشي la fin تصيد قرنا ما كان فغان السنه نستجر نشطو ياكل الريجيم عشان ندير فين غادا donc ولا يضري ال Parlement européen سعيد صالحي ياكل وكالي قلاني يرس امشي ضروره نسري la vidéo هادي وتغال غور. Plus de 10 000 personnes ont été interpellées depuis le début du Hirak en 2019. Plus de 1000 personnes ont été emprisonnées arbitrairement. Jusqu'à maintenant, il reste encore 300 détenus d'opinion qui sont encore en prison, dont la majorité sont poursuivis sous l'article 87 bis relatif au terrorisme avec des peines très lourdes jusqu'à la peine capitale. Donc la célébration de la journée mondiale des droits de l'homme. Cela n'a pas empêché justement la Ligue de fonctionner. Mais seulement par rapport à la question de la dissolution de la Ligue, je vous invite justement à aller voir le jugement qui a été rendu public 8 mois après sa dissolution. C'est vrai que ça parle de la question de la crise interne qui a été en quelque sorte aussi créée et même amplifiée par le gouvernement en créant des ligues parallèles dans le cadre du clonage, parce qu'il a essayé à un moment de domestiquer et de récupérer la ligue, ça n'a pas marché. Mais les raisons réelles qui ont été invoquées et bien mentionnées dans le jugement, c'est d'abord le travail de la Ligue. On nous reproche d'être affiliés à la Fédération internationale des droits de l'homme. On nous reproche d'être affiliés au réseau européen et méditerranéen des droits de l'homme. On nous reproche d'être affiliés à la coordination maghrébine des organisations des droits humains, qualifiées clairement dans le jugement d'organisations sionistes et pro-marocaines. On nous reproche de défendre les détenus d'opinion. On nous reproche d'organiser des rassemblements de solidarité avec les détenus d'opinion. On nous reproche d'accompagner le Hirak. Voilà les raisons qui ont été évoquées clairement dans le jugement. Et je n'invente rien, le jugement il est public. Je vous invite à le lire. مجيد حسور الصوت نولي بضع برا يعني سنة كل الجنازة الثانية. صوتنا مش حسب. مجيد وهد الزارة. الو الو وي ايسلا هذا ياك ياك ماشي كان يساعد صالحي يموت سلان يكون يموت سلان كيوجد الجزائري ما يوض الامر البرا عقل باللي البراني وجدو ذوك الجزائري كتسيرين ترى عيني دينا سعيد يكشم كويني دي قار وجدو الجزائري c'est des positions la Ligue d'abord, c'est la position aussi des avocats, c'est la position aussi du peuple وجدو الجزائري زيني هناك سنة توالي سفرا الحون امين الى على غير مازال في notification يعني normalement هادي فارجيج ما كيفهم لان هادي فارجيج ما يروح اللوسي كيخبر بيني لم داخل الجيج ماني اما باش عشان تخدم انا خصها الى قضيه ديك ساعه زيد في اليوم ناشو نكون خبر لا ديك ضروري ما مخبر انت في فيسبوك انا بلا ساعه انا يعدي ساعه ارانتي ديال ديال في فيسبوك ما تسجل اكيد الامور ما اكيد الامور وما يكي تامور. ما نقرا ثاني ولي شو براندي ديال ال procès je معليش ال procès احسان ال procès زيدان المهدي يعني la chambre de l'accusation ça fait 3 jours يدي ال procès ما فاقش سنين اللي غنسيرون زرا غنمشي تولي et cetera تولي ما شوف les dépassements تبغون دي سمور تاعي اني كار بوكزوز اني كار les activistes اني كار les gens وين les droits de l'homme اني كار الناس كامل. Les dépassements ماشي اليوم les dépassements ماشي يعني كان مثلا اني dépassement زين نظرة les dépassements يسمي كاين تاخذ الجزائر خلقنا الرهبة خلقنا الخوف او فواني ذاتنا يغال الخوف من قبل 2019 mais هي ديال كلها خدمنا هو انا خدمنا في dépassement كنيسنا هو دارك نلقى انا كنيسنا هو قامت ما ينفع غير الصح ما ينفع غير الصح. هذا اللي غادي نديفون 2019 زعما الحريق تاع ديفون كيقرا غاش كان غاش كان نا نزراي باش ديفون parce que الحق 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 ديما يربح الحق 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 في لاس النور ونلو كذا ونتسقى تيكوال نسال بارك غير في خاطر الهاي ونكون من اللي حازي مانيش par rapport mais ça veut pas dire que nous avons nous allons abdiquer. Personne n'aura abdiqué, on n'abdiquera pas. Parce qu'il y a un engagement, في مستند surtout خاص ما تسكمش l'engagement اللي مع ذاك زوج بالليل ونحب السلام يفغ محبوسة مكارو نعم كيف سبتمبر ان شاء الله ونحب السلام ما يفغ محبوسة مكارو اما كيف سبتمبر ماشي هي ماشي تمغلي نسان تخمام نسان نا الحباس نسان نا les photos نسان هو ترى les photos les avocats متخنرض هي les photos اللي كاين يعني les avocats mais ماشي هي غاسايون ماشي هي غاشي كمل ماشي غبر يا problème في الوقت الصحة الى عرضها كثير ان شاء الله عامل من زمرة بالنهار يا problème صغير باليوم بطاط كي كان problème هاي ثاني الناس نقول كل صحة رمضان ونصحى فطوركم. يعطيك الصحة مجيد تنمية مدرغي صحة الفريق ولا يفتني أدوار في العيد. سيدي سعيد صالحي يعني الناس نتي قراني اللي من بعد يهضر زعلانين قلنا ديما الناس القرن دقيق ما كاش منها في القرن كنا بعد مثلا تبون اكو خديجة بن قلنا بعد نوالي la vidéo mais وهنا justement كان اللي قرا مجيد حشور الوقاية دي يعني لا اقل. وهنا تسلم زر وشنو هنا تسلم parce que وين تحكمين ديال الجزائر وتحكمين réellement ديال الجزائر c'est les militaires العسكري تحكمين العسكر بخير وريدو ويدي قلنا la vitrine قلنا بزاف elle peut pas وزميرارا une décision غاد تهضر في لا مديني لا نقول افيني parce que كل يوم كل يوم يتفايض ال dossier ثلاث بوناكينا ودي روح راه كاين كي par plaisir لو كان je suis sûr certain بوناكينا لو كان تختار ماشي من اتوغال président la République شنو يحط est-ce que يزرع إلا تدحمر يزرع بلي مستعد لشرا يخدم c'est un chantage إلا ولي سامي الطفل il était obligé بالصفة هذه الطفل la fonction ديال ال président enfin le chef de l'État c'est بالسيف هذه راس القضية ويصلحها يصلحها صح parce que صنف الناس سواء غادي غادي يعدي غادي يقبل سواء غادي يروح على الحبس غادي من dossier غادي يروح على الحبس ولكن ما لا n'a pas été liquidé physiquement. Donc يزمر الحلميه قال يقيم غادي يقال لا ما كان اخير دي باري ما في الليفري ساكنة فهمتي صافي ساكنة ما كان اعتقاد ذلك personne ne peut assumer le monde الدنيا le monde ما راهي زرا باش يقرا عند الجزائر تريد par exemple امريكان مثل من 87 بيس فراشد ياخذ انا لازم la réponse des Américains mais après avoir زعما مثل les services partout ديال ال monde ماشي un peu partout. D'ailleurs, le rapport vient garantir accablant, enfin, je te dis, exactement, sur les 87 bis, et si demande, il se prend les trucs les mandats d'amener, أمامي فرحات أمامي زيطوط أمامي سبحان الله دوك les mandats d'amener. Pourquoi في موراي كيما تمشي لنا؟ Parce que 87 bis les jugements algériens. تعرف نرى ديال الخارج زران بلي c'est des jugements arbitraires، زران بلي مساعنا الاساس مرة les jugements. باش نقيس من كل. Exactement، c'est pour ça دنيا اساكي نوثني مستعرف نرى شي مستعرف نرى هاد الدكتورة تبون مع le ministre de la justice مع n'importe qui هاد يروح يهضر par exemple ذاك ديال l'Europe وسموز نرى وانت ويزمير ديني لاني محبس مرة ويزمير كيني الى القمعه ديال الجزائر اشتاكي ما رجل من الدنيا. ايوا شو il préfère تكون الميزات الخامس كي يدوز القبل غير ثاني موزن بين طونن وتقبل كلش. صافي دير انت il préfère اد يسكيدل برا زرب اللي فقناس باللي يسكيدل، l'essentiel ما ريحش من الجزائر الى اونتي شغل يخدم البغي، يخدم نفس البغي وذاك في كاع وذاك في ديالن. مرات ما قرأت ولا ديال l'ensemble كيني ما رانا كيدينا كيدينا l'intérêt قمدان كينيا يقلان c'est costume ولا غير في les militaires وديك الحكمة صح. L'intérêt سنوثني c'est كادي عايش tranquille وسكرنا الحبس الراوي ساعة les bourses ساعة les intérêts. من الحاجة c'est que l'histoire جالسين الوجود الجزائري نزراوي ذاك المطبلين بوتفليقه عندي دكوران نزراوي كذا كيني ثورة اكس طبي ما كاين ارزاق كيف كاين اتبدل كان كاين جي با اتنقارن طلع اتبدل طلع كان كاين اتبدل ثلاث المرة خاطر c'est des clans، les clans دي كارني ديال ديال ال clan نظام. انا غادي نادر يتبون اذا سودينا خديجة بن قنا ودنا. فخامة الرئيس، هناك وأرجو أن يتسع صدرك أيضا من هذه الأمور، أنه هناك عتب، انتقادات حتى مش عتب، على موضوع التضييق على الحريات في الجزائر. هذه التضييق مرتبطة ارتباط عضوي محاولة زرع البلبلة وعدم الاستقرار في الجزائر لكل 5 سنوات، 4 سنوات، في محاولات نتاع بما يسمى بال soft power، يعني يدخلوا لك ناس ويساندوهم. شوفي، نعطيك رقمين توسع من سعة الصدر والوقت كذلك. عندنا في الجزائر 8500 صحفي، عندنا في الجزائر 180 جريدة يومية، عندنا في الجزائر 20 تلفزيون تاع خواص، ما نتكلمش على المجلات وعلى عمرنا ولا ضيقنا على واحد. لكن كلها تسبح في، يعني تسبح بحمد النظام. لا لا لا. يعني هل هناك من في انتقادات. فخامة الرئيس، هل هناك من يعارض النظام و معارضة النظام وهو مدعو من طرف أفكار الدولة بالإشهار والدعاية؟ لا لا، معارضة النظام بالأفكار وبخطط اقتصادية أخرى غير الخطة الاقتصادية تاع الحكومة ولا مطلوبة. ولكن الشتم والدفاع عن مصالح الغير وتقاضي خارج من الخارج. خارج وتقاضي اموال من الخارج. اما قضية غير مقبول بالنسبة لكم. هذه لا دخلنا في هذا الباب. تسعى Amnistie Internationale اولى بها ان تمشي تدافع عن الاطفال اللي في السجون الاسرائيلية، اطفال فلسطينيين 15 سنة يزج بهم في السجون يوميا يقتلوا، لا ما وجدوا الا قضية الجزائر. للأسف انتهى وقت المقابلة. Voilà، نولد سلام دي ناس تبون سواء تموت من الجزائر نادر في سودينا يعني في قار كل شيء في تموت يا سوى غير نادر كل سكن يعني غير تموت من الجزائر في قار الجرنان لا les télévisions لا في هذا خدمة ما بغانا تكويتي كيما تستعطي الجمهور. الناس الذين ماشي الجزائريين السنغال. Exactement، الناس الذين يسبحون بحمد السلطه. ترى نبغى ننظر باش نجي تبونا راسها ولا يعني باش اصلا كنا نلغة ثورة la vie politique en Algérie ايوا قلنا ما مثابرني. ما من الحباب. ما من الحباب انا courage خاطر وسي زعما عرقي ولا في مدن كابا سيني فخامة رئيس ما سيدي ولي حس صبروا فانا نهضر ولا في تفرني اذا تفرني اذا يقتل l'opposition ولا. اكثر كان من ال conseil national، ال conseil national، ال congrès الى بن قرينا خرجت في لقات les Algériens لقات لي اخبار فيها. Voilà. كاين بعض l'article 87 10، هذا هو الجزائري سليمانيس، هذا هو الجزائري سليمانيس. L'article 87 10 خاطر اصلا كي يخدم شو دينا نتبع étape par étape، يعني في الجزائر في نفس الالتزامات الناس قلنا ديك الالتزامات الدوليه، الناس باللي المادة يجينا خلاق خاطر الجناس ديالنا كيتسمى ذاك الجناس اسمي ثلاث توصيل مجلس الامن مقام 1377 دي فامس le 12 نوفمبر 2001، ياك التوصية في سنة 1624 دي فام le 14 سبتمبر 2007، يجي يساوي لك مورا باش يدرس la responsabilité مكافحة الارهاب الدولي والتطرف العنيف المؤدي الى الارهاب. تسمى اي لنا كل extrémiste زمرنا هذا يغال ذا الرفراف يلقى حسن. هذا هو جيري يدمتي يرات اللعيبة تعاود ميد الناس اللي فيها في يونس هنا des exemples كان ناض العمر يرسل لا alors ولا سالينا جوج اللعيبة الفاس ديال الماول فهمت فهمت كيفاش ندير الماول، ايوا كنا دينينا لا سوفري الله سوفري التلويث في نص تسبب غير نخدم لا لا غضنية كنا حبس كيني قلنا الحبوسات غضني لا فلاش ابي تصور اكثر فوق الجزائري يقول لنا انت فلاش الجناس ولا ذاك الاول السيناريو في يسكدر يصور يخدم القوانين، يعني اذا كتزر باللي ما كريدي ناس رئيس قلنا ما نقول يا رسول مش فاهم راه يساوي انت تبقى جزء يساوي ترويج يا رسول اي اللي يهبط تقول وين اللي ضروري تقول باش كيف كيف اي اللي ضروري قلنا وين اللي ضروري مش كيف كيف. بس سيدنا ما نذكر ما الشيطة اللي سؤال interdit la dernière fois ولا من الكرنفال اللي ضرن la place Colonel Fabien. كرنفال اسمه ديران سيدنا تهضر بلي تقرر الجزائر بعد تخلص العبادة تعقيض دولة عسكرية كلها ال niveau هابط ولينا ضير رسمي. امس يقول النظام الماجي يعني النظام اللي على المسلمين النظام الدولة العسكرية حسب نسبة خزاز حسب نسبة تحماد et cetera يسعى عطى سياتين ديال l'histoire امس يقول ويجي ويقول لك نجمع عند الكولونيل فابيان. Exactement. تلاقيني la dernière fois ويا في l'exemple ناس اللي من عندنا في الاسعاف ربي ما يتغنى 72 19 اللي مغرس في تيك توك، ناس وقيلا غادي 19 اللي مغرس في تيك توك، خاطر ثورة يلحق le niveau الجزائري يتدس في تيك توك يتدس في تيك توك vraiment يدير يون ال niveau يخلا 17. Les moyens الهنية، mais le problème c'est le contenu qui est choquant. يزيد مدنيني les moyens الهنية نوادا ما ميقادي وين العباد les victimes رولن في محرمي رولن في الميزيريا رولن لينا، ومن بعد نحكم دار يقول ما ناس مسكين ال passeport، ومن بعد روحت في ماشي تبون ربي ما عمي تبون la manière نادى غس روح سلامة الموفي هذه والله الروح سلامة الموفي، وخاطر رانا تصوصا الناس رانا تصوصا les organisations اللي تسمي زياد les engagements زعما تقدر c'est malheureux c'est malheureux. Justement, ميدي درنا ديال les organisations les institutions ديالنا في بني زمرة اساكي نولي غادي داغ même Driencourt d'ailleurs يغال يخدم دايما intervention نظني اللي يخدم داك داغنا في justement في جافن بومدان في اللي وين تموت من الجزائر le Parlement européen ولد سورة على سو ديغران ال département الامور برا الامريكان كيف كيف يخدم دا rapport داك مضيي، mais ويجي مازال كانت تصوت تبوليت تبوليت باش. فلا ويجي مقل le message يدي كذا la fin mais l'Amnesty International à chaque fois شنو اللي يثبت جبدن القضية الفلسطينية toujours، ça veut dire نكون نفغ مثوالي وليس باش ديال la Palestine. كذا ما نزمر هذا كينيا مثلا بالخصوص كان يقول نديرو سوف انا في la position parce que يكون دي هضره في كان ça veut dire la position contre l'URSS contre la Russie. Alors ساكيني هضر في القضية الفلسطينية انسان الحاجة اكزرا كوم القضية من القضية الفلسطينية كيف كان الحاجة اكزرا c'est que l'Amnesty International depuis X temps مازال يتمارس خدمنا grand travail par rapport القضية الفلسطينية. Bien sûr. لاني محبس ايدي صغن ماشي grâce اي دريم اللي نكساكي محمد عباس c'est grâce au travail l'Amnesty International قلاني محبس des Palestiniens ايدي صغن grâce à l'Amnesty International محبس وين les familles palestiniennes elles sont protégées c'est pas grâce يدير من نكساكي ماشي ماني زعما شوفوني ديال القضية الفلسطينية في موراي كوارفن c'est un fonds de commerce. هذا كنا اسمر هضر في Amnesty International صافي تورس باسمي يفتح الجزائر la crise 1992 اللي كريمي قدرانا في الجزائر Amnesty سكريتي Amnesty International هذا اما ال président ديال كاينين في خدمي اسمها فوز Amnesty International ادخل اشترك في المروك لا في نددت العفو دولية في الخروقات دي فرنسا المخزن في exactement في parenthèse خاطر parenthèse كلي دائما اسمد المخزن كي المخزن كي ولا des frontières تسمى اسم العالي هذا سلوك المراد ديالنا المخزن كيف كيف المخزن المروكي شنو هو الراويس داير يضرب خسار سنة كاع دار زد من النص يا زد من les étudiants يعني كيف زد منا في les étudiants شحال في كان زد منا في المزين في المزين افريل 80 مازال يزد من ولا décembre. Donc هي كيف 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 خاطر ثورة اذكر l'exemple المروكي كاين شي عامل المخزن هي التي هي اروح به اوديابل كي ريجيم المراديات كي ريجيم المخزن exactement. كنا في الجزائر oui اكمل كان دقيقة فين كيجي لنا ان هيك يساعد tout le temps مثلا par exemple في المحطة في محبسه كيني مراي كيني ما كاش مساجنا ان كيني اللي حد يعرف ما كاش سبانه الا كان انظري في الحاجة ودي غادي ندير روح نخدم la manifestation عندي في colonel Fabian malgré قام نكوني alors que c'est un بخصوص بخصوص دابو يجيني يقلانيسن les meneurs وين يخدم la manifestation يتنظر الجزائريين وين يخدم la manifestation نظام اللي في الديوسن ارجم من تبون ارجم من شنقريحه ارجم من l'armée ارجم من الجزائر entière اكن jamais نرجم نكوني اكن jamais نرجم نكوني سلا هذيك نرجم استقيمي كومو غادي نديرو بانس ديال بغي ودابو كيما سميت سمح على شي خدمة وغادي نلهان وسارة يا عدو مي الثقافة خارجية صدق exactement ما كاينينش سبوا الشكل. Le deuxième point كودابو يا كينيا. Alors le premier point c'est que كاين la manifestation كاع كاين je trouve positif يكون الحراك. Pourquoi السيكيفان بودابو يجيب les vides ويساعد l'élite ويساعد les avocats ويساعد les écrivains ويساعد l'élite vraiment يقدر يلبس ساني يروح يقول je me permets de dire je m'excuse face au public يقول les voyous يروح les voyous non quelques voyous ذنوب اللي يستخدم باش الدوينه الجماعة الغاشم قلنا اللي تقول الغلط اللي نخدم الحركة مسكين خدم مثلا مش مونتاج فينا ذاك تقول بالليل il est vraiment aux aguets مثلا ال pouvoir c'est un point positif كاين ما ولا يعني ماذا des paris de l'Europe مدنا كزران مدنا كزران باش يقدران mais en attendant en attendant يعني يقصي في مسالة كلها كسر القارة mais en attendant ساكي سنيقل في الكمية كاين عندنا سعيد صالحين نقل الحباس رمضان يبرد في نسرون لا غادي تصغن ندلح هو كبير يعني مازال تصل الوقت نادر استاكي كندنا مجد حصور اتصل قرانا راه الفير لان ويا رواد عرفت مع السنسان عرف راونسان عرف سي نورمال كون يبدا لا اجازاتنا كندنا شنو ثورة ولا شيفان انت يساوي تزاب هذيك كان واحد لا هذا هو الجيري الحقاري والبوا الثالث خاطر القرص قبيلي يوعر ما فوق كان فقنا. هذا هو الجزائري سوق الناس الناس سوق الناس لا ولا سوق لي بوليس صافي زعما كنت تجاوي اديني دي تخسر العيب العمر تخسر هذا اللي باري هذا الجزائر هذا نقص العمر ولا في طوال ولا من هذا في ماني ولا كنقص من السوليه كيف اني نطوي يتسمى عنده فهمت كي رحنا نجذب اني الصغري في الديس انا الصرف كاع الحدقه الفهمه كلشي وبعد ذلك كاع تصلب نهد وعرف كل في راه فقس اون بليس دي سا فقنا رابور لا ديرنيير فوا يدخل من الامريكان الامريكان يعرف يكتسب ثلاثة السرني في غملات مش حتى شو اسباب ان نقول رويدي ضروري داخل مثل كفاية نكوني تهضر في المزيد ماذا سيد الفرق شحال 20 سنة 30 سنة مع 62 مي تفاهم قران 22 فيفري 2019 نفقد الوقت انظلف في اللي اكثر ولاش في المزري قبل ان يكشف على كاج الا مزيد حمل اللي عشق في اللي ولاش ما يقبل ان يمد مانيس باش يكشف الحبس خاطر للوا اللي اوكي قبل الجزائريين يضرب الجزائر ادي نظام عرق ولا عرق بالعيب ولا في عرق وظن الجامعة في المجال يوضع على كل الناس في المجال ما دخل دونك لا سكان قد فهمني في الحاجة اللي هو تبعيها الحراك الشعبي الرفض الشعبي مش كيف كيف الرفض الشعبي هو يجي زمرنا خاطر زمر تحط الحراك من الرفض الرسمي من هذه في الرسمي مع الروسي زمرنا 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 خدمنا كل شيء الجزائر الجديدة سقاس بنزو قمت كل شيء مع انه السبيل هذا الشيء ولد سن خالص نفسه. كم الناس بالعيد مثلا 30 ثانية يبقى من النيفو. يمكن الدوزيام بوان من نهضر كلنا même الدولة العربية كي كون في الدولة العسكرية باش تروفي باللي ملي تعطيهم الدولة العسكرية ils ont trouvé باللي الجزائر c'est un état militaire, c'est pas un état civil, voilà, tout simplement. نتمنى يعني اجداد الجزائر غادي يقيم toujours يعني في العهد دينس ودي قيمة في العهد دينس خاصة انك كي تستعوض والناس وداوي المسواطلين وساعد سما روحي وساعد الدار الداوي. Voilà. تنميرت بالعيد تنميرت نادر بكاتاش تنميرت في مجيد حشور ساعد في فيديو كنت جايزس إما justement les avocats إمي تفعل سافريز قيمة ديالنا صحفتكم ان شاء الله.